بالنسبة للاخوة اللي كيسولوا على التردد ديال القناة الجزائرية على النايلسات اللي ناقله بعض المباريات في كاس افريقيا اللي تتواجد على النايلسات، اللي هو 11680 horizontal، حرف ال H المهم افقي، 27500. بالنسبة لل bus راه تتفتح بال code ال bus، يعني الاجهزة اللي تدعم هذه الخاصية راه هو اللي ممكن تفتح بها، اللي ما تدعمهاش راه ما يمكنش تفتح بها. يعني مهم غالبا الاجهزة اللي كتكون تدعم هذا الشيء هي اللي تتفتح، اما الاجهزة اللي ما تدعمش هذا الشيء راه ما تتفتحش بها. بالنسبة للكود تدير 11 4 زيروات 11 8 زيروات، باينة 11 4 زيروات 11 8 زيروات. هاد القناة راه على النايل سات، يعني programmée internationale، يعني قناة الاولى تتسمى جزائرية ارضية بحال الارضية، يعني تتفتح بال code ال bus. هذا هو التردد ديالها اللي عطيتكم وال bus ديالها، والسلام عليكم.